لك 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 شلون خلقه ياخذها الاشقر مني. اكيد انعجبت بالشقر. اي بعد وسخ فدوه، بعد ركبه شلون سوده. يا حلوة اكيد غلطانة بالشكل، قصدك على الاشقر لونه ملونة. لك يمه دمار دمار، بعد ركبه شلون سود ومعمصات من الشمس فدوه. لا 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 لا، اكيد نظره ضعيف. قدام الشاب اشقراني حلم كل فتاة افلش. بس اقول لك شي، امك متنسيه بكاكا ولو انت طالع هيك، بعد السواد من الشمس صاير اسود كذابي فدوه. طبعا كل هذا الكلام انت تحكيه قصدك علي، انت تخفين مشاعرك عني. اكيد انا الشاب الاشقراني اللي خطبه. اهو دطير. يا الاسمر يا زين.